اللجنه ديال التحكيم اللي كيترأسها الاستاذ عبد السلام الشعباوي، اللي معاه في الطاقم ديالو كل من الاستاذ رجاء الاعلامي عن واحد التجربه كبيره جدا، الاستاذه زهور الزاوي دبلومه الاذاعه طنجه ومعروفه غنيه بكل التعريف، كذلك الاستاذ محمد الغول اداره في اذاعه كاب راديو كذلك غنيه بالتعريف، وكذلك السي عبد الحي الفاسي اللي هو صحفي دولي في اذاعه البحر الابيض المتوسط الدوليه ميديان غرب. اذا في هذه الجلسه نقدموا علاش عندنا هذه المسابقه اللي كنعرفوا المملكه المغربيه كتشهد واحد التطور اعلامي متميز، المدينه ديالنا مدينه طنجه الان اصبحت ثاني بورتفول اعلامي مهم في المغرب بعد مدينه الدار البيضاء. المدينه ديالنا كتحتضن مؤسسات كبرى مثل ميديان تيفي، ميديان راديو، كاب راديو، اذاعه طنجه، العديد من الجرائد اللي عندنا جرائد تاريخيه مثل جريده طنجه اللي كتعتبر من اقدم الجرائد في المغرب، اضافه الى جرائد اخرى والعديد من المواقع الالكترونيه، وبدات مؤخرا المواقع الالكترونيه في المدينه كتعطي واحد الصوره متميزه على المدينه ديالنا على المستوى الوطني. كذلك المدينه ديالنا كتحتضن مؤسسه بيت الصحافه اللي تشمل صاحب الجلاله، وهو النادي العربي الوحيد كذلك على مستوى القاره الافريقيه اللي هو نادي مخصص فقط للصحفيين. اذا كل هذه العوامل جعلت جمعيه اضواء والمكتب التنفيذي ديال الجمعيه باننا نفكروا باش ما يبقاش دائما الصحفي مظلوم والصحفي فقط العلاقه الكلاسيكيه ديالو اللي كنجمعوا ما بينه وما بين المستهلك الاعلامي ديالو. اذا فكرنا باش نخلقوا هذه الجائزه عباره عن مسابقه باش نخلقوا واحد الجو ديال التنافس الايجابي، وكل سنه نحتفلوا جميعا بهذا التضامن. اذا هذه الاسباب باش فكرنا في هذه الجائزه. هي جائزه كتحمل واحد الرمزيه، خاصه ان مدينه طنجه كاين غياب مطلق ديال مثل هذه الجوائز، بالتالي بغينا نردوا الاعتبار ونحفزوا كذلك مدن اخرين في المغرب باش يمشيو بنفس الاتجاه باش نشوفوا جوائز اخرى. وبالتالي كذلك يمكن هاد الصحفيين اللي كيتواجدوا في المدينه يحصلوا على هذه الجوائز ديال طنجه فعلا، بالتالي كله يحصلوا على الحق يكون عندهم واحد التجربه باش يشاركوا في الجائزه الوطنيه الكبرى للصحافه اللي كتنظمها وزاره الاتصال، واللي هي جائزه رسميه والجائزه الاولى ديال الدول. اذا هي مبادره مدنيه، لان بعض الزملاء الصحفيين شفتوا كتبوا في بعض المواقع بان الجائزه الكبرى للصحافه وهي جائزه رسميه ديال الدوله كنفتخروا بها، وهذه جائزه عباره عن مبادره مدنيه ذات جمعيه مدنيه، والدستور كيعطينا الحق التتبع والانخراط في جميع الميادين والقطاعات. بالتالي فهذه المبادره الهدف ديالها هو تحريك المجال الاعلامي باش المدن الاخرين يعني دائما تاخذ واحد الصوره ايجابيه عن المدينه ديالنا اللي كانت دائما تاريخيا الاولى في المجال ديال الاعلام والصحافه. اذا الان اعطي الكلمه للسيد عبد السلام الشعباوي رئيس اللجنه ديال التحكيم اللي اخترناه بالاجماع في المكتب التنفيذي للجمعيه. علاش؟ لان عنده واحد التجربه كبيره، اكثر من 40 و 50 سنه ديال التجربه في هذا المجال، راكم كل الاجيال في هذا القطاع. اذا يستحق عن جداره واستحقاق رئاسه اللجنه، ومع الطاقم كيتكون كذلك من اصحاب التجربه واصحاب الخبره وكذلك الشباب متمثله في السي محمد داوود. اذا الكلمه للسيد عبد السلام الشعباوي فليتفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. أقدم الشكر الخالص للأخوة والأخوات اللي اختاروني باش نتحمل هذه المسؤولية الثقيلة. أنا هذه واحد 15 دقيقة كنت نحاول نتحايل بشي مناورة أنا في محمد الغول، وأننا في حقيقة اللي كتستحق تكون قاضية هذه الجائزة إن شاء الله جائزة ولاية طنجة. أستاذة ديالنا أختي الكريمة أستاذة زهور الزاوي، أنا كنظن أنكم خصكم توافقوا معايا أنني نازل على الحق وتكريم أيضا للمرأة الطبيعية. تشريف لها مصادقة بالإجماع. إذا عرفتي تقطعها أنا كنعفيك. أنا أرجو أن تعفيني منها، لأن والله عندي يعني أشغال كثيرة
أخاف أن يعني أتحمل المسؤولية بكل جدية وبكل ما ينبغي لها أن أرجو الجمعية والأعضاء الجمعية عن فيك سي عبد السلام الثقة، وحنا الثقة ديالنا كاملة فيك. أنا لا أعلو عليك، سبقتني إلى هذا الميدان وأعتز بذلك، وأتمنى أن شاء الله تكون دائما الرئاسة. نتمنى الله أن يكون عندك حسن الظن ديالك شخصيا، وحسن الظن ديال القاعة، وحسن الظن ديال الجمعية، ولكن كنشوف أن هذه اللجنة فيها شي حاجة ناقصة. لأن الامتنان هي التاج من مزيان. أنا غادي نعمل لك بغينا الإعلام الإلكتروني يكون ممثل معنا أيضا في هذه اللجنة ديال التحكيم. دابا حنا قضاة، عطيونا باش نحكموا فوق المقاعد، عطيونا شي استخدام. إذا كان من النصف الآخر مرحبا. دابا باش لا حاجه ديال الصحافه الالكترونيه اختاروا شخص رقابية منكم الصحافة الإلكترونية. دابا باش ندعموا هذه اللجنه المسؤولات المواقع الالكترونيه كاينين يقدموا لنا واحد العضو منهم بطريقه تشاركيه باش يزاد مع هذه اللجنه باش يكون واحد النوع ديال التوازن. أنا أمين للعضو. شرف كبير لي، لكنني لا أمثل الصحافة الإلكترونية وإن كنت مع نقل الخط إلا مع تحفظ بسيط. بارك الله فيك. هذا الصوت اللي هو هي تعتبر لأن هي تمثل الصحافة الإلكترونية. الزملاء بيناتهم يختاروا عطيو الناس كل واحد اختار معاه. أنت راك بلغني انه من الساعه الله افتكر التحق بنا رجاء والف رجاء ما بقاش فيه. هذا حكم غير قابل للنقد ولا الاستئناف. كنطلبوا ساعه التحق. اللجنه ديال التحكيم انا اصبحت كنطلب 5 ديال الاعضاء رئيس اللجنه السي عبد الشعبي مع السي عبد الحليم الفاسي، سي محمد الغول، زهور الغزاوي، والسي عبد الله الفتيس. مجموعه من الاسماء هنا ربما تكون افضل. هي فقط تمثيل الصحافه الالكترونيه، لا تعقيب ولا نقد. مرحبا بك. حكم غير قابل للنقد. هذا انصاف الصحافه الالكترونيه. في الواقع هذه الأخوات والأخوات لجنة التحكيم مهمة محدودة دراسة تحليل ومناقشة المواد اللي تعرض عليها من مختلف الأجهزة الصحفية. حنا غادي نكون المهمة ديالنا أننا نتلقاو الأعمال عن طريق الجمعية. الأعمال توجه اسم الجمعية وهي تحيلها علينا كرجال ديال التحكيم، وحنا حسب تخصصات. كان كاين واحد اللي عنده 2 3 أنواع ديال التخصصات، ولكن غادي نمشيو دابا الاطار ديال التحكيم. السؤال ديال دابا حنا محكمه انه يكون قاضي وكيكونوا مقررين اعمال وقع امامنا غادي فيما بيناتنا بدون طريقه السر الداخلي ستحال على واحد فينا واحده فينا للاطلاع على هذا الموضوع ونتداول فيه ونتخذ فيه الحكم اللي نتمنى انه يكون حكم عادل، حكم اللي يمكن يناسب هذا الموضوع بالقبول
او بالرفض، ما عندهاش الثلاثه. اللي بغيت قبل ما نستهموا، قبل ما تسمعوا الشروط اللي مازال غادي نكلها عليكم اصحاب المبادره، حنا يمكننا ما نكونوش في المستوى ديال الثقه ديالكم، ماشي الحين، ولكن راه اذا كنتوا غادي تنتقدوا ماشي غادي تنتقدونا حنا اللجنه ديال التحكيم في القضاء كما كان، كاين اللي كيقول فيه مزيان وكاين اللي كيقول فيه ماشي مزيان، اذا رضاك مزيان ما رضاكش تقدر. ولكن ما بغيناش غير هذه النبته الطيبه ديال هذه الجمعيه، واللي قلت لكم الى هذه مغامره في موضوع ماشي بديك السهوله ديال اننا غادي نعملوا الدوره الاولى لجائزه الاعلام بولايه طنجه. بغينا اننا نعطيو اعمال، انا غير اللي كيعرف راسو انه عمل ديالو ماشي بذاك المستوى المطلوب، رجاء نرفع عليه الاحراج وعلينا ويخلي داك الشيء عنده. هذا شيء خصنا نكونوا كنقبلوا، ماشي غير عندي اي انتاج خصني نساهم وخصني نربح. كنترجاو تكون عندكم هذه الاريحيه. اللي يمكن يزيد قدام واللي يمكن ليه يوقف يتحبط ماشي حنا، وهي الجمعيه. اذا الجمعيه خصنا كلنا نساهموا باش نقووها ونشجعوها ونرفعوا من المعنويات ديالها ونحفزوها باش تستمر في هذا العمل، لانه عندها طموح كبير لدرجه انه كتفكر ان يكون هذه الجائزه على صعيد الجهه، وكتفكر ان يكون هذه الجائزه على الصعيد الوطني، ولما لا؟ وكتفكر ان الجائزه تكون انه بين الضفتين، تفكر ما بين شمال المغرب وشمال اسبانيا، ولما لا؟ وهذا شيء خدمنا فيه وراه ممكن. فلذا نساو الانانيه الذاتيه ونتنافسوا فكريا في العطاء والبقاء للاصلاح. بدنا نفتح باب المناقشه باش يعرفونا شنو غادي تناقشوا، عاود كنرجع اذا كانوا بطبيعه الحال هو واجب اللجنه يعملوا شي اخر، رجع من الجهه المنظمه يقولوا لنا البرنامج والشروط ديال المشاركه. إذا نشكر السيد رئيس اللجنة التحكيم على التدخل. مرة أخرى كنحيي الحضور الكريم، كنرحب بالسيد ريستم سامي بعمدة مدينة طنجة اللي كيمثل السي عبد الله، واللي يقدر يلتحق بنا نظرا للالتزام ديالو مع ساحة هذا المهنة. وكنكدو مرة أخرى بأن مجلس مدينة طنجة وولاية طنجة كذلك سيكون مدعمين إلى التظاهرة اللي غتستمر إن شاء الله لسنوات. كذلك حديث السيد شامل المطبوع ويكون حدث سنوي وعلى شكل دولي دائما في مدينة دولية في مدينة طنجة. كنعطي ثالثا الآن الأستاذة زهور زويل تعطينا واحد الكلمة للزملاء الصحفيين الشاقين سمع الصوت ديالك وكذلك لا عطينا البرنامج وهي تبع لان هي غادي تجاوب قلنا شنو عندنا. نعم. إذا بالنسبة للتظاهرة هذه، إذا غنفتحوا الباب ديال الترشيحات ابتداء من يوم الغد. غنعملوا بلاغات إعلامية وصحفية، يعني غنفتحوا واحد البريد إلكتروني اللي هو كونجي ميديا 2015. غنصادوا لكم في البلاغات باش تصردوا العمل ديالكم. بالتالي بعد ذلك الجمعية غتعمل العملية ديال الفرز، بعد ذلك غتحيد هذه اللجنة ديال التحكيم اساسا كيرا بقياده السي الشعبوي غيدرسوا هاد المنتوجات الاعلاميه وغيقيموها. بعد ذلك هاد الترشيحات عندهم 10 ايام الى 8 اكتوبر الى يوم 18 اكتوبر. بعد ذلك من 18 اكتوبر حتى 10 نوفمبر اللجنه غتدرس. يوم 11 نوفمبر غتعطي اللجنه ديال التحكيم تكون عندها فكره عامه على الفائزين بالجوائز الثمانيه. بعد ذلك غنديروا الحفل النهائي يوم 14 نوفمبر في فندق رويال توليب بمدينة طنجة نوزعوا الجوائز. غتكون بمثابة سهرة إعلانية سنوية. إذا هذه بشكل عام أجواء المسابقة بشكل عام. إذا ما كاين شي باقي الاجناس الصحفيه. بالنسبة للأجناس الصحفية هناك 8 ديال الجوائز. الجائزة الأولى هي جائزة أفضل مقال صحفي. نعم. الجائزة الثانية أفضل حوار إعلامي. الجائزة الثالثة أفضل تحقيق صحفي. الجائزة الرابعة أفضل روبورتاج مصور.
الجائزة الخامسة أحسن صورة. الجائزة السادسة هناك أفضل موقع إلكتروني في المدينة. هذه جائزة عددناها لأن في الأول كانوا الجوائز فقط عبارة عن أجناس، ولكن نظرا لواحد المطالبة ديال مجموعة من مدبري المواقع الإلكترونية في المدينة لحقوا باش نقولوا واحد الجائزة اللي تخليهم ديما في يعني في المنافسة. إذن هذه الجوائز هذه نذكروها. نعم. وهناك الجائزة السابعة هي جائزة أفضل صحفي ناشئ. علاش؟ لأن مدينة طنجة بغينا نعطيو بأن عندنا الخالف في المدينة، ماشي دائما الصحفيين محترفين مع احترام الأساتذة الكبار، إذن عندنا صحفيين صاعدين نشجعهم. إضافة إلى الجائزة الكبرى اللي هي جائزة أفضل صحفي محترف 2015. هذه هي الجائزة الكبرى. بعد ذلك الجائزة ديال أفضل موقع إلكتروني في المدينة، جائزة أحسن صحفي صاعد. بعد ذلك تساوي الأجناس المتبقية. إذا البلاغ اللي غنصادروا لكم غيكون فيه مرة أخرى تذكير بهذه الجوائز، الطريقة ديال الترشح، البريد الإلكتروني اللي غنصادروا فيه العمل ديالكم. وشكرا. ومعك حنا نختصروا في اللحن. السلام عليكم جميعا. تحية رقيقة كل الحضور الكريم الذي يميز حقيقة الشباب. تحية عذبة للشابات الحاضرات، تحية خاصة لهم. يعني كل ما كان هناك نوع من الحضور النسائي في مثل هذه اللقاءات إلا وهذا الشيء يفرح ويدهش القلب، لأننا يعني في مجتمعنا نسير جانب إلى جانب الرجل والمرأة، وهذا يكمل الآخر. تحية كذلك للممثل النائب ديال عمدة مدينة طنجة السي تمسماني الحاضر معنا هذا اللقاء. في الحقيقة أنا حالي بحالكم يعني كنسمع الشروط وهذا ديال الجائزة بحالي بحالكم. على كل حال هذه المبادرة مبادرة طيبة من جمعية جل الأفراد ديالها شباب، وكنتمناو إن شاء الله أنها مبادرة تستمر وتكون، لأن هذا غادي يخلق واحد النوع ديال النشاط داخل المدينة. المسابقة في حد ذاتها عندها زمن معين، لكن كيبقى أن التداعيات ديال المسابقة ربما غادي تخلق أنشطة جديدة موازية اللي غادي تعطي نفس جديد للحركة الثقافية عموما بمدينة طنجة، اللي عرفت في السنوات الأخيرة بالفعل حركة يعني متميزة، اللي نتمنى أننا سواء كصحفيين سواء كمنتخبين سواء كمجلس سواء كجهة أننا نساندوها وندعموها ونحاولوا أننا نخرجوا بها إلى آفاق أخرى. شكرا لكم. نبدأ أيضا نرحب نائب العمدة الأخ صديق السي وغادي نعطيكم شي بالمناسبة. ماذا بينا نسمعوا شي حاجة في إطار التوجيهات من عند الزميل السي عبد الحي الفاسي. حقيقة ما خرجوني وبارك بارك الله. نقدر نقول هو نقدر نرحبوا بالزملاء الصحفيين سواء الناشئين ولا المدمين، وكنتمنى انهم ما يصعبوش علينا المسؤولية، انها مسؤولية ثقيلة في حقيقة، وكنتمنى نكونوا حنايا في المستوى. وشكرا. محمد الغول جيل جديد من الصحفيين الواعدين ورئيس تحرير جريدة طبيعة الحال، فماشي من الأسرة ولكن هو رئيس تحرير إذاعة كبرى. ما نسمعش حاجة منك. مساء الخير زملاء الكرام حاضرين معنا. مساء الخير كذلك الشركاء في لجنة التحكيم.
بطبيعة الحال غادي يكونوا ما أحاول الآن تخفيف عن أنفسهم. أنا صراحة الله متصل بي أحرجني كثيرا، لأن كنعرف ماذا سيقع بعد إعلان عن الفائزين. مهما كانت النتيجة غادي يوقع شوية الإحراج مع الزملاء. حنا كنتقررنا كيف تم اختيار هذا ولا يتم اختيار هذا. الأسئلة كتطرح واحد المسألة عادية وأنا متأكد بأنها غتطرح وغتكون. على كل مع ذلك ما بقيتش كيفاش نتخلص من هذا صراحة واخا مصيبة لي باعتبار الأسماء اللي ذكرت لي. قالوا لي في اللجنة كاين سي الشعباوي، كاين لازغور، كاين سعد. ما لقيتش يعني أي مبرر غادي نقولوا غادي يتقال بأنه غير فقط تهرب. لهذا اضطررت مكره أخاك لا بطل، اضطررت للموافقة. كنتمنى كما قال سعد الحي أنكم تحاولوا تقدروا الثقة اللي ربما وقعت مع تلميذنا وتخليوا هذه المهمة تمر بسلام. شكرا. عبد الله. والله ما كاينش شي واحد اللي محرج في هذه اللحظات بحال الاتحاد خاصة كاين أسماء حاضرة معنا صراحة في الصحافة الإلكترونية كتستحق أيضا تكون موجودة في هذا المكان. فقط أنا عندي ملاحظة ممنوعة طبعا المبادرة لذلك طيبة جدا سابقة ربما على المستوى المحلي والجهوي والمستوى الوطني. كاين بحال مبادرات مجموعة ديال الجهات، لكن ربما نظرا الشروط والظروف اللي كتجري فيها هذه المبادرات هي تعتبر تقديري سابقة وطيبة. فقط عندي أنا واخا أنا هو اللجنة ديال التحكيم، ولكن عندي واحد الدفاع عن المشاركين والمشاركات. بالنسبة للفترة المحددة بانت لي فترة قصيرة، بانت لي والله أعلم فترة قصيرة. ما عرفتش الحضور واش غادي ألتمس للزملاء المكتب التنفيذي لأنهم يراجعوا هذا الوقت. هذا شكرا. بما نعطي الكلمة للزمايل اللي كنهنيوهم بالانتقال في المساكن ديال طنجة، وأصبح الآن الحمد لله يسيروا مدينة طنجة في مكان كبير. وأعرف اهتمامكم وانشغالكم الكبير بالإعلام. جلكم إعلاميين في الحقيقة، وإن كانوا غير مسلمين ولكنهم إعلاميين مجاليين. اسمع منك التحية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. نشكر السي شعيب السي الشعباوي على الثقة اللي طبعا عطاوها لنا سكان مدينة طنجة. أنا بعداك في الأول سنغير بالله التحية ديال السي العمدة السي السي بشير عبد اللهوي اللي دابا في الالتزامات طبعا مع نشاط الهلالية. هو وعدنا بأنه في واحد المسألة أخرى يحضر معنا، يمكن يحضر معنا دابا شوية ويمكن أن نستفد. ولكن على كل حال أنا جيت كنمثلو لأن بالنسبة لنا هذا العالم ديال الإعلام، عالم التواصل بالنسبة للصحفيين إلى آخره، بالنسبة لنا كيهمنا جدا. وحنا راسمين كاع استراتيجية ديال التواصل، سواء استراتيجية التواصل داخل الجماعة ولا التواصل مع الإعلاميين، طبعا مع جميع العموم ديال الساكنة. بدوري بعداك نهني جمعية أضواء على هذه المبادرة الطيبة واللي عودونا على الصحفيين ديال طنجة. دائما عندهم واحد المبادرات فريدة كنا كنشوفوا دار الصحافة اللي هي طبعا فريدة من نوعها على الصعيد الوطني، اللي ساهمنا حنا فيها واخا كنا في المعارضة، ولكن ما تردناش بصوتو مع الدعم ديال دار الصحافة، لأن كنعرفوا ضرورة الإعلام
واش ندرسو يكون عندنا الاعلام ورجال الاعلام اللي هي طبعا دابا السلطه الرابعه وحنا كنعرفوا بان الاعلام هي انظمه ضد انظمه خصوصا في هي الباز ديال الربيع العربي الى اخره. ولولا الاعلام وقيلا ما كناش نتواجدوا حنايا حتى الساعه هذه باش راه الربيع من طنجه الله يعز لولا هذا الربيع العربي الى اخره. فكذلك كنحيي الاخوان الصحفيين اللي كنشوف انا بزاف اللي سبق لي كاع شي منهم قريتهم وهذه تكون غريبه لان كنت كنشتغل انا في هذا الميدان ولكن ماشي احتراف 100% ميدان التصوير والاخراج ديال البرامج الوثائقيه وعندي الاعمال يعني في هذيك اذا خصنا ندخلكم معنا لا في هذيك الدم الاعلام فيه رغم بعد ماشي محترف ماشي ممارس لكن عندي ديك الموهبه الاعلاميه خصوصا كنفجرها في البرامج الوثائقيه. هذه مبينه الحب وانا كنعرف دابا عن اهميه الاعلام قيمه ديالو الى اخره. ولهذا انا ما يمكن لي غير نبلغكم بان بالنسبه لمجلس مدينه طنجه هو فاتح الابواب ديالو فاتح الايدي ديالو باش نعاونوكم باش نتحاوروا معكم حاجه اللي قدرنا نساعدكم فيها غنساعدكم. يمكن هذه الجائزه هذه جات شويه باغته لان حنا عاد سلمنا دابا مقاليد الامور باقي الميزانيه باقا ما كنتكلموش فيها 100% الى اخره. ولكن مستقبلا ان شاء الله غادي نكون ان شاء الله نعاونكم بهذه الجائزه الى اخره. ثم ما يمكن لي غير نقول لكم بان حنا الديره ديالنا مفتوحه ما احتاجتونا حنا موجودين. والحمد لله حنا دابا في المجلس معنا طاقات اعلاميه منهم الازهر اللي كنحترموها جدا وهي عندها واحد الصيت كبير في المدينه كلشي كيعرف الزهور الغزاوي. حنا في الطريق سواء في مقاطعه طنجه المدينه ولا سواء في المجلس اعضاء بيت الزهور الغزاوي. وما يمكننا غير نساعدوا يمكننا غير نرحبوا بجميع المبادرات اللي كيقوموا بها رجال الاعلام سواء الصحافه الالكترونيه ولا الصحافه الورقيه ما عندناش مشكل ولا غيرها حتى مؤسسات الانتاج عندنا ما بدينا غير ندعموهم ان شاء الله الرحيم. على كل حال حنا مهمتنا محدوده والتحكيم بجائزه ما قاله السماء المشكور عليه كيبقى لكم التحكيم ديالو اللي عندكم الرساله موجهه لكم ماشي لنا كلجنه ديال التحكيم. اذا حنا كلجنه التحكيم ما عندنا تحكيم. قبل ما ندخلوا المناقشه واش كاين شي اضافه بالنسبه للجمعيه ديال الاضواء؟ نعم. إذا نشكر السيد الثماني نائب عمدة مدينة طنجة على الدور ديالو والتمثيل ديالو للمدينة خارج الملعب. إذا الآن كانت الأمور واضحة فتحوا باب تساؤل السادة الصحفيين اللي حاضرين معنا باش يطرحوا الأسئلة فيما يتعلق بالتطور. سؤال يعني مباشر يبدو الإعلام والرسول في الجواب باش يعني حنا كاينين أسرة واحدة ديال الإعلام ما بيناتناش. إذا فتحوا لم يعني جريمة طنجة. لا نقول غير باش نقول لكم اقتراح اللي تقدم لي السي عبد الله وهو تمديد الاجل. غادي نضيفوا 5 ايام غادي تحول بدل 10 ايام الى 15 يوم. ما كاين مشكل شي جماعه. انا اول حاجه داخل على التحكيم ها هو ساهم وهو مرحبا. اذا غادي نفتح لكم باب النقاش والتدخلات اللي كنرجوكم ان يكون السؤال صميم ومختصر جدا. بغيت نسول اسم لمياء السلاوي جريدة طنجة. عظيمه جدا. شكرا. الاعمال اللي غتقدم خصها تكون اعمال اللي غتقدم واش اعمال جديده ولا اعمال بدايه من يناير 2015. فهمت. سامي رفاج من مجلة بينغ بونغ التوريزم ماروك نيوز بوتي.
السؤال ديالي هو واش هذه المسابقه هذه خاصه غير الصحافه باللغه العربيه؟ لا، بما في ذلك الامازيغيه. محمد كراشي إذاعة طنجة. فقط غير جانب رمزي يمكن أننا نركزوا عليه. حبذا لو أن هذه الدورة الأولى تحمل اسم رائد من رواد الإعلام في مدينة طنجة، باب إعطاء الاعتبار اسم معين. والحمد لله طنجة ولجنة لها صراحة لهذا نحن نستطيع شوفوا الغربي محمد الغربي. أنا أفضل الأحياء. ارحم واحد ما كاين مشكل، اعطينا الاسم اختار. انا عارف الاختراع ديالك غادي نقولوا كاين ظهور بزاف. هذه تسمى دورة ظهور الزرع. إذا خذوا بالعلم صافي دورة ظهور الزرع. نقطة أخرى سي عبد السلام إذا سمحتي، بما فيها بس كذلك تعمل جائزة هي رمزية الاسم معين من الأسماء اللي يعطات في الإعلام المحلي. الصحافة المكتوبة أو لا يوم هذه كيبقى الصلاحية ديال الجمعية المنظمة واللجنة التحكيم. كاينة الإمكانية استطيع. شكرا والتوفيق إن شاء الله. عبد الرحيم ستيتو موقع طنجة بوانتين. أولا سؤالي إلى الجوائز، شنو هي الجوائز؟ ثانيا العمل الصحفي اشتغل، علما أن الريبورتاج والمقال والتحقيق نوعا ما كاين تقارب بيناتهم. حبذا لو تم حد شي واحد يحصل على العمل الصحفي إذا اضطر ذلك. الأسماء واش عندكم محجوبة؟ العمل الصحفي. العمل. الأسماء واش عندكم محجوبة للمشاركين أو عندكم ظاهرة بالنسبة لهذا التحقيق؟ وشكرا. السؤال او الملاحظه الاخيره دققها مزيان. الاسماء ديال المشاركين واش عندكم ظاهره لكم او محجوبه؟ الشخص صاحب المقال او التحقيق باعتبار ان كيف ما بغينا نتحدوا غادي نعرفوها غادي نعرفوها. فاذا اما ان تكون الثقه في لجنه ديال التحقيق او لا تكون. امتحان البكالوريا ما عندناش امتحان البكالوريا، امتحان الثقه معناه بالتالي الاسماء عندكم مكشوفه. انا السؤال ديالي واضح، واش عندكم مكشوفه او مكشوفه؟ لا مكشوفه. انتاجات فلان وفلان، لانه خصها تراعى جوج الحاجات. تراعى انه صاحب الانتاج صاحب العمل والعمل، لانه كنشوفوا اذا بقات شي نقطه متشابهه يمكن نوازوا بها، ولكن تاكد بالموضوعيه والتجرد المطلقين. لا السؤال ديالي ماشي في هذا المنحى، غير نضاف توضيح. لا اسمح لي سي عبد انا عندي راي مختلف. ان الجمعيه ممكن ان تقدم لها المشاركات بالاسماء ديال الاخوان الذين يتسابقون او يتضاربون فيما بينهم، ولكن الجمعيه تقدم هذه المشاركات للجنه بدون اسماء. ولما يعني نردوا هنايا كتحكيم ديالنا الجمعيه فهي ستطابق المقال او الريبورتاج او هذا مع الاسم اللي عندها. هذا اقتراح فقط. شفنا يعني غادي نعرفوا صحيح. حسن النية والثقة على أنني أنا بتجردي وكذلك أنا لو ضمنت يعني أنا حضرت وأنا حضرت الجداد ديال جائزة وطنية. كان عندي شهر
مشكلتنا الشفافيه. باقي ما تمشي الاجابه على الاسئله ديالي كامل. لا بالنسبه للاسئله ديال المنظمه كاين الجواب ديال الجوائز ما جاوبوش. بالنسبه للجوائز الدوره الاولى هي دوره على مستوى مدينه طنجه، كنفتحوا اتصالات مع مجموعه من المؤسسات قريب عاجلا نعطيو يعني الجميع التفاصيل ديال الجوائز اللي مهم الان وهي الثمانيه ديال الجوائز والحاله النهائيه 14 نوفمبر الفندق رويال تيوب. بطبيعه الحال يكونوا جوائز قيمه للصحفيين على اساس كل دوره نحاولوا نصوروا باش جريده طنجه الاعلام ترجع من احسن الجوائز على مستوى الوطني. أنا كنشوف ربما هذا رأيي الشخصي ماشي أن اختيار الفندق وإن كان ربما هو اللي غادي يكون ولا شي حاجة ولا محتضن ممكن، أنا كنشوف على أنه إذا كانت شي مؤسسة ربما غادي يكون الكلام واضح، إذا كانت شي مؤسسة ذات الطابع الإعلامي غادي يكونوا عاطين الحدث ياك ولا ما يستحقون إشعاع بدل أن نكون في فندق أو في مكان مسدود. المهم النهاية غادي نعرفوا. بالنسبه للسوق ديال الفندق وأن التنمية غتبدا ضمن فقرات ثانية، وبالتالي كنتمنى أن المؤسسة العمومية تكون صراحة إن شاء الله ديالكم شكون سمية بنتي سمية لدي سؤال ما يخص الجوائز. لاحظت ان هناك تغيير من جانب التقني في نفس الجوائز، مثلا افضل مصور او افضل فيديو او أفضل صورة أفضل صورة فيما يخص غير الريبورتاج أنا فتحت لي واحد النافذة ستكون جائزة مخصصة لهذا الجلسة. لا لان كاين هذا تساؤل، يعني ملي غادي يتعرض عليكم روبورتاج اذاعي وروبورتاج تلفزيوني وروبورتاج مكتوب، يعني شنو هما الكتاب؟ يعني واش انا غادي كل واحد كيختلف على الاخر، هي غير في الروبورتاج عن او في كل شيء ماشي بحال الإذاعي ماشي بحال المكتوب ماشي بحال الإلكتروني. الاعتبارات ديالكم واحد عنده خاصية ديالو. غادي نتراجعوا التساؤل. مسألة أخرى غادي نعقب على مرحبا سيدي عبد هاني جاوبك الله يجزيك. انا نمشي نعمل الساعه. العفو نسالوا عليهم كامل. باقي شي حاجة في القاعة، وأنا ما فرحتش نشوف اللجنة فيها 6 ديال الناس وكاين مرة واحدة. فين هي؟ جاوب الله يخليك. جاوب هاي اخترناها. وين انت؟ واكثر من ذلك الاخت زهور لازم نلعب الرئاسة ورفضت. أعتقد أن المسألة تتعلق أكثر بالكفاءة أكثر من أنها تكون مرأة أو رجل.
كيفاش نحاولوا شي تخرج مع الجمعيه المعنيه. باش نفهموا القاعات تفهم الظروف اللي لازم التحكيم موجوده فيها. انا شخصيا الان عاد صاحبت اللجنه ديال التحكيم بمعنى واقع لحد الان ما عنديش معطيات كافيه. هذه القضيه اللي كانت الزميله حقيقه طرح هذه الاشكاليه في النقاش داخل اللجنه ديال التحكيم. لذلك اعتقد خلوا اولا تحسن مجموعه الاشياء اللي من المقترح ديال الاستاذ الزهور. النقاش يكون داخل اللجنه هو عاد تحسن عاد الساعات ونخرجوا به من اعتقد مجموعه الاشياء ما محسوبه شيء لان كان المفروض وانا كنت لدي ملاحظه لان كان المفروض اولا يكون لجنه التحكيم الجامع وتحدد وتوضع مجموعه ديال الاشياء بتنسيق طبعا مع المكتب ديال الجمعيه الاضواء. بعد ذلك عاد يكون هذا اللقاء الاجمالي باش تكون الصوره واضحه للجميع. لذلك انا كنشوف مجموعه ديال الاسئله واجاوب ما كاينش. لذلك كيفاش القاعات تفهم الظروف ديال وفي نفس الوقت يجب ان نتفاهم جميعا ان اول مبادره لذلك مبادره طيبه ومبادره حقيقه شخصيا حبيتها لذلك لابد من تكون هذه الاشياء وبعض التعثرات لان اول دوره شيء فقط استعفوا على التي رجعت قبل ما نعطيك الكلمه عندي غير واحد الاضافه تضيفي. انا خبير القضاء ديال هذه الجزائر ما عندي شيء نهائي ما عرف والو على هذا الموضوع. جلست مع الاخوان 6 مرات جلست معهم 4 ساعات عاد يقولوا لي امام الصوره عاد بدينا كنعملوا شي تفريعات هكذا ان هاد الناس جاوبوا المبادره ما عندهمش المعطيات الكامله. تناقشنا في البعض كاين اشياء ناقصه غادي ان شاء الله نتذكرها. غير الرئيس السيد العمده عنده التزامات كثيره وكثيره جدا. همينا كعمده والان كنهنيوه كبرلماني هذا لا يعني كذا. وهو الرجل اللي انا كنتعامل مع الرجل المناضل البسيط المتواضع. ما نديرلكش وقتك لا عندك شي تحيه لنا ورحبوا بك باش نخليوك تمشي ترتاح في العمل. شكرا للاستاذ الشبابي. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بدايه سعيد جدا ان اتواجد بين اخوان اخوات والشاهدين بحق الاعلام في هذه المدينه. انا شخصيا بحال السي عسلام انا مؤخرا بهذا النشاط ديال اليوم وبالتالي ما عنديش عليه فكره كبيره اللي على سواء جمعيه شابه مجموعه من الشباب غاديين يحسنوا واحد العمل وبالتالي استدعوني باش نحضر معهم الافتتاح والانطلاق ديال هذا العمل هذا فرحت وانني مستعد ان اتعاون مع الاخوان والاخوات اللي كيشتغلوا في هذا الحقل هذا وكنعتبر على انه العمل ديالنا في هذه المدينه هو عمل مشترك. هذا عندي ايمان وقناعه كبيره كون انه المدينه سنطلبها جميعا وكل واحد من الموقع ديالو. حنا كمنتخبون ندبروا الشأن المحلي كاين هيئات سياسيه ونقابيه وجمعويات كاين اعلام كاين نخب ثقافيه كاين جامعه كاين جمعيه المجتمع المدني كاين مهنيين وغيرهم. بالتضافر ديال الجهود والتعاون ان شاء الله غادي نقفلوا بهذه المدينه كما قلت اليوم في اول دوره في اول افتتاح كون ان مدينتنا عليها رهان كبير وانتم كتشوفوا الحضور ديال جلاله الملك خلال معنا خلال هذا الشهر. الحضور ديالو ربما لا يعادله حضور لا تاريخ بلادنا ولا شي مدينه اللي حظت بهذه العنايه. انا شخصيا ملي وقفت اليوم في التسجيلات وكنجبر 30 ملاعب ديال القرب داك الشيء ضخم باش تتبع داك الملاعب جميع الاعياد ديال المدينه. عندنا خدينا غير مجال واحد من المجالات. شنو ربيع؟ قدامكم قدام الرباح. الحمد لله الحمد لله. فنطلبوا على ربي نكونوا كلنا اقدم الرباح في المدينه وخاصه ان الاعلام عليه رهان كبير لانه للاسف الشيء الواقع هو انه كثير من الاعمال اللي كتعمل سواء على مستوى الدوله على مستوى الهيئات السياسيه على مستوى المنتخبون للاسف ايصالهم الراي العام كتلاحظوا باقي لك شيء بسيط وبالتالي وخاصه قبل دابا اليوم كاين فرص اكثر
قبل كانت الاعلام اما التلفزي اما الاذاعي اما الورقي يصعب الوصول له. اليوم ياخذ جالس القهوه والتليفون في يده هو كيتبع الاعلام، بمعنى انه في الدقيقه كيخرج الخبر ويصل الى كل الناس في البوادي في المدن وكذا. طلعوا على ربي هذه الامكانيات تاع جميع المغاربه في حاضرهم وقراهم مثقفهم وغيرهم، لان مساله الناس بسيطه كي كيخرجوا المعلومه وكذا. وبالتالي هذه المساله هذه فعلا غتعطينا واحد القفزه وواحد الدخول الى العالم المتقدم بواحد الشكل سريع، وغنقطعوا اشواط كبيره. الحمد لله بلادنا كتنعم بواحد الاستقرار، كتنعم بواحد الديمقراطيه لجميع الدول، خاصه الدول العربيه، الدول اللي في مستوانا ولا قريبه منا، الا وهي كتعتبرنا قطعنا اشواط واشواط كبيره جدا، لان الاستقرار حقق لنا واحد المجموعه ديال العلاقات، واحد المجموعه ديال الامتيازات اللي تعطات لنا. الحمد لله الله يبارك لنا في هذه النعمه هذه ديال الاستقرار ديالنا، هذا الانتقال الديمقراطي اللي دوزنا. على كنشوفوا جميع الدول العربيه اللي قريبه منا وكانت في مستوانا، للاسف كتحس انه فعلا ترجعوا الى الوراء، وكيخصها باش تنهار خصها سنوات وسنوات باش تنمي البلاد ديالها. الحمد لله دخلنا في مجال القرب، وانا شخصيا كنت ملي شفت ذاك الملاعب قبيل وملي دخلت مع جلاله الملك وكنشوف ديك الشيء ديال الاطفال الصغار، داكشي كنت كنشوفو غير التلفزيون ماشي في المغرب. والبارح مشيت مع السي محجور لواحد القاعه من القاعات ديال الرياضه، واعجبت في اول مره كندخل ديك القاعه ديال الرياضه الفخمه اللي كيدخلوا لواحد الفئه معينه من الشعب. دابا كنلقى هذيك الاحياء ذاك المشكلات اللي كتمشي بالسرعه وكذا، انا ما عمرنا ارتحت فينا، كنخيلوا يجريو دابا شي صباح تاع الشعب، وذاك الدم صغير كيتساعدوا هذه الادوات وهذه الاليات. ربي كبير الحمد لله، بلادنا مشاو 16 اشهر، فاذا ما خصناش نضيعوا الوقت. الان الوقت ديال العمل ويد في يد ان شاء الله ستكون طنجه افضل. وفقكم بما في الخير، وفقنا جميعا من اجل خير بلدنا، وان نكون عند حسن ظن صاحب الجلاله نصر الله جميعا. شكرا جزيلا. تسمحوا لي غادي نمشي، الله يكرمك. شكرا عليك. أخي قلت الكلمة. لا الله يوفقك. ما منعكش باش توصل لجيل طنجة. عمل الميكرو عمل الميكرو. السؤال ديالي هل المسابقة واش محلية جهوية أو وطنية؟ ما عرفناش بخصوص المسابقة. اولا الفكره كانت هلاميه، وانه جهه، وخاصه انه لم تصلح لجهه طنجه تطوان الحسيمه والمكان هذا الشيء. فتناقشت معهم وقلت لهم هذه بضع عقد المسؤول، نشوفوا هذه البلد واش غادي تعقلوا ولا لا. انا كنقترح عليهم نبداو بولايه طنجه. ولايه طنجه كنقصدوا بها عمليتين، طنجه اصيله والفحص انجر. اذا يسر الله وكتب الله الدوره القادمه تكون على صعيد الجهه كيف قلنا في البدايه، ثم تنطلق وطنيا او اذا الان باش ما نمشيوش يعني المسابقة معناها الناس ديال طنجة على ولايه طنجه، الناس اللي بدون استثناء هذه المنطقه النفوذ الترابي ديال ولايه طنجه، ماشي جهه طنجه تطوان الحسيمه. تفضل. بالنسبه لهذه المسابقه قلتوا بان كاينه جائزه خاصه بالجريده الالكترونيه، علاش ما كايناش جائزه خاصه يعني بالمكتوبه الورقيه؟ وكاين غياب ديال ليديتو افتتاحيه. شكرا. هذه تقريبا نفس السؤال المتعلق بالعمود. لما كنشوف العمود لما كنمشي للعمود او كنمشي للافتتاحيه او تحقيق صحفي في الصفحه الاولى، ماده خبريه مثيره في الصفحه الاولى، حنا كنمشيو للمؤسسات العلميه. جريده لا نستنى.
التأثيرية موجودة. داك الشيء اللي غادي نشوفو حنايا. يمكن يكون هذاك العمود هو يعني أهم نانوشينا خلال هذيك المدة اللي هي سيبقى بعيد. لأنه البعد ديال المادة أنت تقول ما وراء الخبر، المادة شنو التأثير ديالها؟ شنو هي الإيجابية ديالها في المجال الإعلامي وإبلاغ المعلومات؟ السؤال الثاني كنعتقد هذه المساله ديال الجوائز التي تعود للجمعيه لها اختياراتها اختارت من الجوائز لجنه التحكيم ستقرر المشاركات ضمن الجوائز. حنا ليس لنا ان نختار الجوائز، هم عندهم الجمعيه ديالهم اختاروا 8 جوائز، حددوا الجوائز التي سيمنحونها. حنا جمعيه تحكيم ليس لنا ان نختار جائزه نعطيوها او جائزه اخرى، هم لهم الحق ان يختاروا ما شاءوا في الجمعيه. حنا فقط سنختار ضمن ما سيمنح لنا ضمن الجوائز المحدده. لا اعتقد بهذا. انتم هذه بدره، حنا غير ملاحظه ماشي تنقطعوا عليك. اسمح لي نعطيك الكلمه ماشي نتجاوبوا، نعطيك الكلمه باش ترد باش تسال، لانهم انتم موجودين ماشي باش تردوا باش تسالوا. حنا كنردوا. كاين سؤال؟ عطيني السؤال. هيا بغات تجاوب. بغيت نجاوب. كاين هنا واحد الهبوط بالفعل. لا انت جوابا على الخبره الثانيه كانت حنان كانت يعني دخلت. بالفعل هناك واحد النوع من الغموض في هذه مجموعه الجوائز، مثلا حوار اعلامي. حوار اعلامي قد يكون سمعيا، قد يكون بصريا، قد يكون عبر جانب الكترونيه او مكتوبه. اذا يجب التحديد هذا الحوار الاعلامي واش سيشمل جميع هذه الجوانب الداخله في هذا النطاق هذا، ام يعني شيء معين مصور او تجازي او سنحدده. انا ما نقدرش نلوم هاد الناس لان احنا بنفسنا ما عارفينش اذا سمع قال عليه ولا هذه الامسيات 6 الا ربع ما عرفوا هما بنفسهم ماشي ناس متمرسين، ماشي ناس مهنيين في هذا المجال، عندهم تجارب بغاو يطلقوا هذه اللحظات. اكيد هذه الملاحظات اللي كتقولوها كمبينات الصحيح نحملوهم واحد الخلي وما قدينش عليه. هما فقط عندهم كيف قلت انا البذره، هما الفكره. حتى هذه المساله ديال الجوائز ربما كنخنقوهم شي شويه. حنا غنشوفوا خصنا نمشيو. انا قلت في البدايه اللي ما سمعناش في الافتتاح ديال الكلمه، الاساس هو اننا نشجعوا هذه المبادره بالجائزه او بدون الجائزه، لان الجائزه عباره عن رمزيه، هي رمزيه. الرمزيه ديالها كيف قال اما شهاده ياك واش يقولوا ياك هذا هو ما عنده علاقه بالماديه. خصنا نشجعوا فقط. اذا خصنا يكون واحد النوع ديال التنازل وما نشدوش معاه، لاننا ما حناشي مع الناس حرفيين مهنيين، الناس اللي كيهموا اللي عندهم تجربه في هذا المجال، اللي عندهم تجربه في هذا المجال وكيوقعوا في هذه الملاحظات اللي كتقولها. سي مازال ما كملتش. انا تندير درت ملاحظه، ماشي نقول لكم زيدوا الجائزه ديال جريده مكتوبه بالورقيه، لا جريده بصفه عامه، ماشي حيت انا عندي مجله غادي نقول مجله، عندي سيت الكتروني ماشي ما عنديش، ولكن هذه ملاحظه. إذا كانت بقى حنا تنديروا الملاحظات باش يمكن غتخدموا تناقش فيها. لا هي سي مو ربما عملوا هاد الجوائز في حدود الامكانيات. انا فهمت، دابا انا غير ملاحظه زعما اذا كان ممكن تزيد جائزه وهذا دليل بان صاحب لا هاد الناس دابا انا ماشي تنعاتبو. لا ملاحظه اسمي انا لا السلام عليكم. شكون اللي قبل السلام عليكم. انا الحقيقه الحضور ديالي اليوم هنايا لبيت دعوه الشباب كنشجعوه وكنشوف فيه الخير. هذا مقدمه. السؤال اللي كنت غنطرح هو اللي طرحته السيده حنان. اذا هنا انا كنقول والله اعلم هذا النقاش اللي كيدور دابا هنا، بما ان في حلقه السي عبد السلام باقيين كنطبخوا، ربما يقدر ينبثق منه يخرج منه افكار ومقترحات وملاحظات الى اخره اللي غادي يمكن يعاون الجمعيه
مع بالكولابوراسيون مع لي بروفيسيونيل يعملوا شي حاجه. فيما يخص اذا انا كنظن كيخص تنوع الجوائز في لا كوميسيون اللي غادي تكون كتخدم على لي ريبورتاج ولي زارتيكل الى اخره، على الاقل يكونوا 2 أو 3 ديال الجرائد الالكترونيه حتى تشوف الجوده ديال العمل الالكتروني، مثلا فيديو او لا الى اخره. تكون جائزه خاصه بهم وجائزه خاصه بالمكتوب وجائزه خاصه على حسب الاصناف. هذا ماشي مشكل. ورجع لقاء السي عبد السلام، هي جوائز اعتباريه وتشجيعيه، هي ماشي جوائز يعني عندها قيمه، ماشي بري نوبل. اذا كنظن الى في لا كوميسيون خصهم يكونوا لابد 2 أو 3 ديال الجرائد الالكترونيه اللي يمكن لها هي مختصه، كتعرف الالكترونيك شنو هو وكتعرف الروبورتاج فيديو ولا انترفيو فيديو شنو هي اللي انا ما نقدرش. انا ملي كنمشي لجريده الكترونيه كنقرا كنستافد من المعلومه، بحق ما كنشوفش لا التكنيك التايمينغ الوقت نوع الاسئله الى اخره. هذا الناس المختصين في هذا الشيء هما اللي يمكن لهم منه. هذه اضافه اللي بغيت نزيد وشكرا. الفكره اللي كنت نقولها قال هي مثلا اننا ندعموا هذه الفكره اللي قلتي خصنا ندعموها، وبالاضافه لذلك نزيدوا لها واحد الافكار، نزيدوا نطوروها، هي نضيفوا لها بزاف ديال المواد، مثلا بحال الرياضه، مثلا احسن موقع رياضي، احسن صوره مثلا في الرياضه، مثلا احسن مقر رياضي كذا، خصنا نطوروا الفكره. هذا هو الفكره. سامعني؟ اولا الخلاصه وهو ان كاينه فكره، كاينه مبادره جديده هذه تستحق التنويه، ثم كاينه واحد لجنه تحكيم يعني في واحد المستوى عالي وخبره الى اخره، اذا كاينه خبرات عاليه بالتالي ننوي كذلك من لجنه التحكيم. اللي مهم هنا هو ان نطور العمل الصحفي بطنجه في جميع اصنافه واجناسه لتحقيق الجوده والارتقاء به من العمل الصحفي يعني ماشي عادي، فيه واحد النوع ديال الجوده الى سلطه رابعه. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية للحضور وتحية لجميع الزملاء والزميلات اللي دفعوا الدعوة ديالهم باش يحضروا في هذا اللقاء الصحفي اللي يمثل جمعية أضواء. بالمناسبة جمعية أضواء هي ليست جمعية متخصصة في الصحافة والإعلام، وإنما هي جمعية منفتحة على جميع المجالات، ثقافيا، فنيا، اقتصاديا، اجتماعيا وغيره. وبالتالي الفكرة جاتها هي عندما سمعت بأن وزارة الاختصاص سوف تنظم مسابقة حول الجائزة الوطنية للصحافة بمناسبة احتفال أو تقليد اليوم الوطني للإعلام. وبالتالي أنها فكرت لماذا تكون وإن كان ليس من تخصصها، ولكن علاش هي ما تكونش بهذا العمل خاصة في طنجة المدينة الكاملة الاستيعاب متعددة من المواقع ديالها بمختلف المنابر الإعلامية ديالها، علاش ما تكونش مبادرة انطلاقا منا وبطبيعة الحال الزملاء الصحفيين الإعلاميين، وهذا كاين اللي ما بخلوش أنهم تواصلوا مع الجمعية وعطوها مجموعة ديال المعلومات وإن كانت غير كافية، ولكن في هذا اللقاء مجموعة ديال الأمور والوصفات على هذه الجائزة وهذه، وراه سوف تؤخذ بعين الاعتبار السي عشلم شتو السي عشلم عزيوي شتو الصباح هو كيدوم، وربما أن البلاغ اللي غيصدر على الجمعية بعد انتهاء هذا يكون فيه واحد تطور بواحد 70% ربما. ورغم ذلك فكنشكروها وكنحيوها لأنها عملت هذه الالتفاتة هذه، وهذا هذه رسالة لنا حنا رجال ديال الإعلام والصحافة أننا نجتهدوا في المدينة ديالنا ونطوروا هذه المهنة ونطوروا وندعموا الناس ديالها باش نزيدوا القدام إن شاء الله. باب المناقشة تفضل. محسن الأشهد صحفي فريلانس.
بغيت غير واحد السؤال اذا كان ممكن فيما يخص المشاركه، واش ممكن المشاركه باكثر من عامل؟ اكثر من عمل، خصوصا فيما يخص المجال ديال الصوره. مثلا ممكن يقدم مثلا 3 ديال الصور في المسابقه علاش ما يمكنش هذا باش يتقدم 3 ديال الصور ما يعملش هو عمليه الفحص والتحكيم ويختار احسن هذه الصور ويقدم لهم ويوفر علينا شويه، يكون هو الحكم في كل الاحوال. ما كاينش الوطني يسمح ما كاينش مشكل لان في غياب، اسمح لي غير استاذ واحد في غياب لي كريتير ديال شنو هما يكونوا لي كريتير في الاختيار ديال احسن صوره. انا نقدر يكونوا عندي 10 تصاور بالنسبه لهم كاملين احسن صوره. ممكن ما كاين مشكل. المصور فعلا هو الجائزه الوطنيه تسمح بالمشاركه. كاين مشكل. هذا كنت زعما وفروا علينا وصافي. بالنسبه للرأي ديالي ضروري يتحدد عن ثام بالنسبه للجائزه ديال الفوتوغرافي، لاخاطش تلقى الاستاذ من الافضل واحد يشارك بواحد الصوره ما يمكنش اذا كان ثام راسي. يعني تحديد موضوع واش خير تعتبر بالنسبه للصوره صحفيه موضوع صحفي بصوره انا تحب موضوع الصوره الصحفيه يعني واش بلوتو واش شحال سوسيال واش شحال متعلقه بالمدينه، يعني يقول لكم بزاف المواضيع. انا غادي نعطيك الجواب ديال مختصر التحرير ديال الصوره. ديما تكون عنده صوره مفضله عن بقيه الصور تطلع الصوره المعقده. يعني الهدف العمل اللي هو مرتبط بالتحرير ما نسمحوا شيء نصح على ما تكونش واش تصور انه الجرائم واسعه وشحال من المصورين كيختار الصوره. فلذا الاختيار ديالكم الا شفتوا كيف قالوا في الراي الاخر 2 ولا 3 ديال الصور تعرفوا وغادي توفقوا كاين جمعيات حددت الشروط ديالها مثلا لا يسمح بتقديم 5 صور او 3 الجمعيه لا اللي في الاخوات انا اسمح لي انا قلت اقتراح فقط بما ان احنا هنا كل واحد عنده جوانب اللي كيفان فيها اكثر من الاخر، ما كاينش لا المتقدمين مثلنا ولا الشباب ولا الافكار يعني تتلاقح بين الاجيال السابقه والاجيال الحاضره. لهذا انا ربما اقترح ان الجمعيه من خلال البريد الالكتروني ديالها تتلقى الاقتراحات ديالكم، وبعد ذلك تتم الدراسه ديالها ونخرج مع لجنه التحكيم واحد المجموعه ديال القرارات اللي نعلنوها يعني عن طريق وسائل الاعلام اللي غادي تطرح انها يعني تنشر هذه الاقتراحات وعلى ضوئها سنعمل. لان خصنا ماشي حنايا نكونوا مستبدين بالراي لاننا لجنه، لا خصنا نتعامل مع بعض. انتم عندكم افكار، حنا عندنا افكار، نحاولوا اننا نقحوها ما بيناتنا باش نخرجوا باجود شيء او هذه البذره او هذه النبته الطيبه اللي حنا بصدد يعني الخلق ديالها انها تخرج مكتمله، ما تخرج عوجه فيها شي عوج خلقي، واللي غادي نحسنوها ان شاء الله مع يعني باقي الايام اللاحقه والدورات المقبله ان شاء الله. تقريبا تسمعني انا حددت من المثال كندخل غير 2 امور اساسيه خلتني ندخل. الاولى هي ان شفت شويه ديال الضغط على الجهه المنظمه وكانت التناسي ديال ان هذه راه مبادره اولى لذا مشاكله من محسن بصفه صديق اولا قبل كل شيء، وباش نحييك على الجمعيه ديالكم على المبادره، لان اول واحد فكر في هذه الفكره هذه اللي هي اساسا غتلم الشمل ديال الاعلاميين في المدينه راه هما نتوما.
بالتالي حنا هنا ماشي باش ننتقدوا ولا باش انما باش نخرجوا جميع ونخرجوا بشكل اللي هو ما نقولش مثالي ولكن اقرب للمثاليه. المساله الثانيه هي مساله الاجناس. نتاكد شويه على الاجناس ربما نتوما اختيار الجوائز اصعب شيء مشيتوا له، لان كنتكلموا على الصحافه غادي تقسمها من حيث الناحيه ديال الاجناس الصحفيه، من حيث نوع الوسيله الاعلاميه، ثم من حيث الصنف الاعلامي. انتم مشيتوا للاجناس صعيب جدا انك تعمل جائزه لكل جنس، لان الاجناس الصحفيه راه متشعبه جدا. انا كنتسائل علاش ما خديتوش نفس البلانينغ ديال الجائزه الوطنيه ببساطه، تعمل جائزه ديال الصحافه الورقيه، جائزه ديال التلفزيون، جائزه ديال الاذاعه، ضاف الجائزه ديال الصحافه ديال الصحافه الالكترونيه، واخيرا ديال الصوره. هذا هو السؤال ديالي. شكرا. ربما الاشكاليه هنا هو ان الجوائز بحال اللي يكون عندها قانون غير مقطع. هنا دابا هذه مبادره ولا ما عندهمش قانون واضح لهذا طرح هذا الاشكال. لو كان مثلا عندهم قانون كيقول لك هذه قانون المسابقه كان ما يصرحش يعني هذا النقاش هذا الاشكاليه ربما، لان هما عندهم مبادرات حمسوا لها وانطلقوا كل ما يفكروا في الجوانب ديالهم المحيطه بها ربما ديال كاع تاع ما عندك شي توضيح؟ النقاش كان ايجابي لجميع لا في الملاحظات ديال سي حمزه. اولا كنشكر سي حمزه على التدخل ديالو وجميع المسائل. بالنسبه للتدخل ديالو علاش وضعنا الاجناس باش يعني نكون واحد الجائزه شامله المصيرات ديال الاجناس. بغينا نخرجوا من ديك النمط ديال الجائزه الكبرى باش ما يكونش واحد كوبي كولي ان كان خدينا من جائزه رسميه وعندناها على مستوى المدينه مبادره مدنيه. بالتالي بغينا نخلقوا واحد الاجناس بزاف ديال الاجناس باش الطاقات المحليه في المدينه يكون عندها واحد النوع ديال المنافسه في هذه الجوائز. بالتالي بغينا نعملوا واحد النموذج ديالنا خاص. هادشي علاش فكرنا ولكن هذيك الدوره مع النقاش هذا اللي كامل حنا ان شاء الله تنسيق على التحكيم على واحد البلاغ اللي غنجمعوا افكار مهمه باش هذا البلاغ رسمي باش ننطلقوا فيه الترشيحات باش نعملوا الحل النهائي ديالنا. كاين اضافه ديال السي عزيز ثالث نشكر جميع الزملاء الاعلاميين اللي الاسئله ديالهم والمقترحات ديالهم. بالنسبه لنا الاجناس الصحفيه خصنا نشوفوا انه خصنا نستقبلوا بان الجمعيه ديال الاضواء تاسست حديث في السنه الصارمه وكتضم في العضويه ديالها اراء ديال خمسه قضايا ديالها. سي محسن اللي ترجع عن التجربه في المجال ديال الاعلام عنده تدريب في المجال ديال الاعلام بالنسبه للسين وكذلك عن التجربه في الاعلام الورقي في الاعلام الالكتروني بالنسبه للدراسيه كذلك في التجربه في الاعلام على مستوى الاعلام الورقي. بالنسبه للاجناس يعني احنا حاولنا ما نكونش يعني صوره دقه قسم الجوائز ونعطيكم نموذج لان اذا الانسان مثلا باش تخطيه معينه بغى يكتب شي مقال في حاله ما بقى مثلا على شي مقالات اخرى كتكتب شي يعني فقط ديال العمل. وبالتالي حنا اقترحنا هاد الاجناس هادو. كانوا في الاول مقترحين 6 اجناس ومن بعد زاد احسن ريبورتاج مصور واحسن صور. وحتى في حاله ما اذا ملي زدنا احسن صوره يعني كاين واحد الجنس اخر اللي هو مغير كاين الجنس ديال الكاريكاتير. وبالتالي يعني احنا اول مبادره بالنسبه ديال جمعيه الاضواء وحنا حددنا تحمل المسؤوليه كمكتب فهذا الجوائز هذه في 8 غنمشي على هذا البرنامج هذا بالنسبه للشروط اللي كذلك. فقط جانبي واحد الرساله من السيد كما مصادر كذا معنا السيد كاتب معنا في الولايه اعتذر، ولكن كاين السيد الولايه حضر معنا ان شاء الله في الحفل النهائي
لان عجبته الفكره وغيكون هذا الحدث سنوي باش نتميزوا على الجامعه. اللي مهم مره اخرى كنأكد عليها ان هذا النقاش كامل وكله ايجابي، غنجمعوا هذه الافكار كلها تنسيق مع لجنه التحكيم، الافكار اللي هي ايجابيه ندخلوها في البلاده باش بعد ذلك نعلموكم ونفتحوا باب الترشيحات. الدوره الاولى ناجحه ان شاء الله، على اساس كل سنه نكبروا، وهذه مبادره مدنيه بطبيعه الحال مع الحفاظ على القدسيه والرسميه ديال الجريده الوطنيه اللي كديرها وزاره الدفاع. نقول الدورة الأولى بالنسبة للتكاليف واش للمرأة أو الرجل؟ حيت أنا عندي مبادرة من مجال الأقل المغربية نعطي مثال واش السيدة أو الرجل؟ الدورة الأولى في التكاليف موجه لجميع الأضواء. عودة. السؤال أنا سمعت الدورة الأولى واش المرأة يعني سمعت الزواوي الدورة الأولى واش منها سنعرف دابا من خلال توزيع الزوائد سنعرف أنا من مجال الأقل المغربية سوف هذه الصورة الكاملة إلى من الشخصية. احنا الاسم اللي وقع الاختيار باقتراح من احد الزملاء الاعلاميين المشهور ان هذه المبادره الدوره الاولى ما عطوهاش اسم طبعا وان يكون اعلاميا ان يكون من الناس قال من الاحياء زدنا سيدي استفزنا حتى نطق واقترح ان تسمى هذه الدوره شريفا وكريما هذه المقامه الاعلاميه. الله يخلف الله يجعل اولا فهم باش الله شكرا بارك الله ولما لم تكونش ما تكونش هذه يعني تدخلوها كمسابقه. أنا ما سمعت كاين باقي شي سؤال آخر في الموضوع بالنسبة للجنة التحكيم عندكم شي إضافة؟ راه كلنا مساويين. بغيت مجددا الحقيقه بهذه المبادره لان الحقيقه السي حمزه نوعا ما كانت الملاحظات كثيره ولكن في نفس الوقت هذا اللقاء الصحفي هو لقاء ايضا للنقاش والاثراء. بلا شك ان الصوره السي معين اتضحت لكم اكثر وان شاء الله نتمنوا التالق بهذه المسابقه ان شاء الله. ليكم ايضا حبيتوا شي حاجه ما تضيفوا؟ شفت سي العشرين الصباح هو كيعلي يدو كان عنده شي تدخل. قلت يا رب اولا اسمح لي السؤال خصو يوجه لك لله البداية كنشكر هذه المبادرة هذه وكنشكر وزارة التحكيم. غير أن هذه المسائل التقنية وبقى مرات كنبقاو نطلبوا الكماليات وحنا باقي تما اختارنا في الدرجة الأولى وما يكونش أنا عندي واحد الصورة سوداوية. أي مبادرة كتعمل في طنجة إلا هو تفشل وبالتالي كنوجهوا يتم إفشالها ضروري. راه ما تنتظروش لأن الدولة بعدا يقولوا لكم مزيان ولا المبادرة أكيد غتوجه لكم نقص الانتقاد. المهم هو حنايا هذا النداء يكون غايور على الصحافة في المدينة أننا ننجحوا هذه المبادرة لأن المبادرة هي كانت رائعة وسابقة في المدينة. غير واحد الملاحظة واش هاد الأجناس هذه اللي غتكون في المسابقة واش ممكن منبر إعلامي يشارك بروبورتاج صورة فيديو ولا بالضروري واحد المشاركة؟ اولا غنجاوبك على الشكل اللي فيه ملاحظه في الافتتاح ديال الكلمه قلت هذا الشيء كيكفينا هذه المبادره جات. اذا هذه المبادره الجنينيه خصنا ناخذوها ما خصنا شيء لان الجنيني معروف خصنا كلنا نحضنوه ماشي خصنا عاد نقولوا باقي ما عرفتش باقي ما تحركش باقي ما كيحضرش. اذا هذا انت اكدتي الشيء اللي قلت في البدايه وكنشكرك لانه انت
من الاعلام الالكتروني اللي هو الله عندك مكانتك في الفضاء الاعلامي. وهذا الشيء شيء عظيم. الملاحظه الثانيه غادي نخلي الام مزهور او الشيء اخر باش يكون جميل. تنافس. طبيعة الحال مفتوح المشاركة، يعني أي منبر إعلامي سواء موقع إذاعة تلفازة جريدة ورقية يمكن تقدم على تنين ديال الجوائز، يعني لا يمنع الترشيح فقط على مستوى جريدة واحد، يعني كل موقع يتقدم أو المؤسسة الإعلامية أو الصحفي يمكن يتقدم جوائز كاملة، وإذا كان قوي يمكن يسيطر على الاستشهاد. كنظن انه الوقت واعد. الشكر للاخوات بالخصوص وبعض من الاخوان بطبيعه الحال، والشكر للجنه التحكيم اللي صبرت معايا، لان بعض المرات كانوا شويه واخدين شويه. والشكر ايضا من الجمعيه الاضواء اللي وضعت فينا الثقه، هي مسؤوليه ثقيله. ربما اللي ما سمعنيش في الاول الاخت زهر قلنا لها اختي احنا كانت امر عليك انا والسي محمد الغول باش نسندوا لك الرئاسه، تعودوا بالله. اذا مسؤوليه ثقيله، هذا عمل ماشي ديالنا ديالكم، ماشي لجنه ديال التحكيم، ماشي لجنه المنظمه هي ديال ولكن الوجه الاعلامي ديال طنجه اللي كانت دائما طنجه هي السباقه وطنيا ودوليا في المجال الاعلامي، وفي ذلك فليتنافس المتنافسات والمتنافسين. شكرا للوفاء اللي عطتنا القاعه، وما نساوش ايضا نبلغ الشكر ديالنا للسيد الولي من خلال التحديد العام، ونوجه الشكر ايضا للسيد عنده والنواب ديالو. اكيد ان هذا الشيء غادي ينجح، ولكن اذا كلنا بدينا نوعا من التسامح ونوعا من التنازل. شكرا للجميع. سيدي عبد الشعباوي اذا نصرفوا في الايام القليله المقبله البلاغ اللي غيتصرف لكم بالكامل فيه تفاصيل ديال الترشح البريد الالكتروني باش نحيلوا بعد ذلك اللجنه، وغنلتقيو في شهر نوفمبر مع مناسبه اليوم الوطني للاعلام في الحفل النهائي اللي غنعطيكم المكان ديالو. اللجنه عطات مقترحات اخرى، الساعه نشوفوا بالتنسيق مقترحات اخرى، لان عندنا 5 ديال الاختيارات بعد ذلك غنطرحوا. كاين رغبه ديال الفندق كبيره، كاين فندق كبيره كذلك، نشوفوا مؤسسات اخرى اللي غنشوفوا بعد ذلك. اذا نلتقي في الحفل النهائي، والتوفيق للجميع وشكرا.